أسرع علاج للشخير والتخلص منه بأفضل الطرق الطبيعية. العديد من الأشخاص يعانون من مشكلة الشخير، وتظهر بعض الإحصائيات أن 2 من كل 3 يشخرون بصوت مرتفع، ويبقى شريكهم مستيقظاً. فما سبب الشخير؟ من المشخرين المشاهير الملكة فيكتوريا ووينستون تشرشل وإليزابيث تايلور وتوم كروز. مع أن الشخير قد يعتبر أمرا للتندر والفكاهة، إلا أنه مشكلة حقيقية يمكن أن تؤثر على العافية وتضغط على العلاقات، ويمكن أن يجبر الأزواج على النوم بعيدا عن بعضهم ويدمر حياتهم. يقول كريس إدزيكوسكي من مركز إدنبورغ للنوم أن نسبة الشخير تزداد، ويلقي باللوم على معاقرة الكحول والأنظمة الغذائية غير الصحية. وقال: فضلاً عن قلة النوم والتعب، يمكن أن يسبب الشخير مشاكل حميمية ويضفي توتراً غير ضروري على العلاقات. أولاً، النعناع. للنعناع خاصية مضادة للالتهابات، يساعد على تقليل تورم الأغشية في بطانة الحلق والأنف، مما يسهل عملية التنفس. والنعناع يعمل بشكل جيد في علاج الشخير المؤقت الناتج عن الحساسية أو الهواء البارد أو الجاف، ويمكن استخدامه كالتالي: قم بإضافة قطرة أو 2 من زيت النعناع إلى كوب من الماء، ويتغرغر بها قبل الذهاب إلى النوم، واحرص على عدم بلعه، واستمر في ذلك حتى تحصل على نتيجة مرضية. يمكنك سرك القليل من زيت النعناع في الأجزاء السفلى من كل جانب من الأنف قبل الذهاب إلى السرير. ثانياً، زيت الزيتون. يعتبر زيت الزيتون مضاداً قوياً للالتهابات، وهو يقلل من الالتهاب على طول الممرات التنفسية، ويحد من التورم بها، مما يساعد على توفير ممر جيد لهواء التنفس. قم بأخذ 2 أو 3 رشفات من زيت الزيتون قبل النوم يومياً. قم بإضافة نصف ملعقة صغيرة من زيت الزيتون إلى ملعقة من العسل، واستهلكها يومياً قبل الذهاب إلى السرير. ثالثاً، البخار. احتقان الأنف هو أحد الأسباب الرئيسية وراء الشخير، ولذلك فاستنشاق البخار يكون حلاً جيداً جداً للتخلص من الشخير. صب الماء المغلي الساخن في وعاء كبير، أضف إليها 3 أو 4 قطرات من زيت الكافور أو الزيت العطري، ضع منشفة فوق رأسك، ثم استنشق البخار بعمق لمدة 10 دقائق. داوم على ذلك يوميا قبل الذهاب إلى السرير حتى تتخلص من الاحتقان الذي تعاني منه. رابعا، السمن. نعم، فالسمن قد يسهم في علاج الشخير والتخلص منه، لأنه يساعد على فتح الممرات الأنفية المسدودة. قم بتدفئة قطعة صغيرة من السمن في الميكروويف، ثم استخدم قطرة لوضع نقطتين أو 3 من الزبد في أنفك. قم بذلك يوميا قبل الذهاب إلى الفراش وبعد الاستيقاظ في الصباح. خامسا، الحبهان. يعتبر الحبهان مضاداً قوياً للاحتقان، مما يساعد على فتح الممرات الأنفية المسدودة، فمرور الهواء بحرية في الممرات الأنفية يساعد بشكل كبير جداً على تقليل الشخير. قم بإضافة نصف ملعقة صغيرة من مسحوق الحبهان إلى كوب من الماء الدافئ، واشربه قبل الذهاب إلى النوم بنصف ساعة. افعل ذلك يومياً للحد من الشخير الذي تعاني منه. سادساً، الكركم. الكركم عامل مطهر ومضاد حيوي قوي، ويساعد على علاج الالتهابات وتخفيف الشخير، ويجب أن يتم استخدامه مع الحليب لعلاج الشخير، مما سوف يساعدك على التنفس بحرية أثناء النوم وتقوية الجهاز المناعي أيضاً، ويتم استخدامه كالتالي: قم بإضافة ملعقتين من الكركم إلى كوب من الحليب الدافئ، قم بشربه قبل الذهاب إلى النوم بنصف ساعة، وكرر ذلك بشكل يومي. إرشادات مساعدة ذاتية للحد من الشخير. لا يوجد علاج سحري للشخير،
ولكن قد تساعد التغيرات في نمط الحياة والأدوية المتاحة بدون وصفة طبية والمعالجات الطبية. بما أن الشخير مرتبط بنمط الحياة في غالب الأحيان، يوجد بعض التغيرات البسيطة التي يقلل فعلها منه. إليكم أشهرها. أولاً، الحفاظ على وزن ونظام غذائي صحيين، فالوزن الزائد ولو بضع كيلوغرامات قد يسبب الشخير، حيث يضغط النسيج الدهني حول الرقبة على المسلك الهوائي، ويعيق تدفق الهواء إلى الداخل والخارج بشكل حر. ثانياً، النوم على أحد الجانبين بدلاً من الظهر. إن النوم على الظهر يؤدي إلى ارتخاء اللسان والذقن وأي نسيج دهني فائض تحت الذقن وتكدسها على المسلك الهوائي، بينما النوم على الجانب يمنع ذلك. ثالثاً، الحفاظ على الممرات الأنفية نظيفة، ليكون التنفس من الأنف بدلاً من الفم. وإذا حدث انسداد أنفي بسبب التحسس، يمكن تجريب أحد مضادات الهستامين بشكل مضغوطات أو استخدام بخاخ أنفي. ويفضل طلب النصيحة من الصيدلاني أو رؤية الطبيب عند الإصابة بالتحسس أو أي حالة أخرى تصيب الأنف أو التنفس، مثل التهاب الجيوب. من يتأثر بالشخير؟ يحدث صوت الشخير بسبب انسداد مجرى الهواء، مما ينتج اضطرابات هوائية واهتزازات عند التنفس. ويحدث الشخير عند الرجال أكثر بمرتين من النساء، والفئة الأكثر تأثرًا هي فئة الرجال في متوسط العمر، وفقًا للجمعية البريطانية للشخير وانقطاع النفس خلال النوم. تميل النساء للشخير أكثر أثناء سن اليأس وبعده، ولكنهن أكثر عرضة للشخير أيضًا خلال فترة الحمل، وينجم ذلك عن التغيرات الهرمونية والجسمية التي تحدث في هذه الأوقات. يشخر معظم الأطفال بسبب الحساسية أو تضخم اللوزتين أو الشذوذات القحفية الوجهية، مما قد يبقي الشخير مستمرًا في فترة البلوغ إذا لم يعالج. هناك أدلة تشير إلى أن الشخير موروث، وذلك بانتقال عوامل الخطورة من جيل إلى جيل، مثل بنية الفك وحجم اللسان وانسداد المجاري التنفسية. يمكن أن تساهم عوامل نمط الحياة في الشخير. الشخير هو عدة أنواع. أولاً، الشخير الفمي، الناتج عن استنشاق الهواء أو التنفس عن طريق الفم بشكل غير طبيعي. ثانياً، الشخير الأنفي، نتيجة مضاعفات تضيق الأنف أو صعوبة التنفس من الفم. ثالثاً، الشخير العام، الناتج عن حالات السمنة بزيادة حجم الرقبة وتضيق المجاري التنفسية العليا، بدءاً من رجوع الفك السفلي واللسان إلى الخلف حتى أعلى الحنجرة. رابعاً، الشخير الوراثي والعوامل الوراثية، فقد أثبتت البحوث الطبية الحديثة وجود بعض الجينات التي تسبب الشخير. خامساً، الشخير الناتج عن بعض الأمراض، والعوامل المساعدة على حدوث أو زيادة درجة الشخير هي السمنة، زيادة حجم الرقبة وتضيق المجاري التنفسية العليا بدءاً من رجوع الفك السفلي واللسان إلى الخلف حتى أعلى الحنجرة، التقدم في العمر، التدخين والكحول، زيادة ضغط الدم، السكري، مخلفات حساسية الأنف أو تضيق وانسداد في الأنف، زيادة في حجم اللوزتين أو اللحمية وأسباب أخرى عديدة. إذا كان الشخير متصاحبا مع توقف التنفس المؤقت خلال النوم، سوف يؤدي إلى أعراض أخرى بالإضافة إلى صوت الشخير، وهي أعراض الاختناق خلال النوم، الشخير المتذبذب من قوة الصوت أو نغمة الصوت أو عدة نغمات من الصوت، النحول والتعب أثناء النهار، جفاف الفم والبلعوم وحكة البلعوم، الصداع الصباحي. إذا أعجبكم المقطع فقوموا بالضغط على زر إعجاب وقوموا بالاشتراك لكي يصلكم كل ما هو مفيد لصحتكم.